السلام عليكم خاوتي ومرحبا بكم في ايكسال وذ عبدو. في لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله راح نشوفوا لي فلتر سور مايكروسوفت اكسل. تقول انت واش معناتها ان فلتر؟ Un filtre est une fonctionnalité d'Excel qui vous permet de n'afficher que certaines données de votre tableau en fonction d'un ou plusieurs critères. واش معناتها هذه؟ معناتها ان فلتر يصفي لي المعلومات تاع الجدول تاعي في اكسل وفقا لمعايير باش انايا نافيشي في الطابلو تاعي غير المعلومات اللي نسحقهم وفقط. باش نتعلموا مليح لي فلتر تبعوا معنا الدرس تاع اليوم. الجدول اللي راح نخدموا به اليوم هو هذايا، فيه هنايا الاسم، هنايا فيه لاج، هنايا لو سكس اون فام، هنايا ولايه، هنايا لو بوست فيه كادر اجون ولا كادر سوبيريور، لا دات دانسكريبسيون هنايا، وهنايا عندي لو سالير. هذا الجدول طلبوا مني نخرج منه معلومات معينه راح نخدم به بلي فلتر. اول حاجه نركزوا عليها قبل ما نبداو لي فلتر هي انه الجدول تاعي لازم يكون معمر. واش معناتها لازم يكون معمر؟ باغ اكزومبل ناخذوا هذا الجدول صغير هذا الا كنت تشوف فيه هنايا، هذا واش فيه محمد هنايا، والد ونسيمه. محمد ووالد راهم لاصقين هنايا، ومن بعد كاين ان فيد، ومن بعد كاين نسيمه. لو كان نابليكي فلتر على هذا لو طابلو راح ياخذ لي غير لي دو بروميير لين، ياخذ لي لا لين هذه تاع محمد وياخذ لي لا لين تاع والد، ما ياخذليش لا لين تاع نسيمه. علاش؟ باسكو كاين هنايا ان فيد. وين كاين ان فيد اكسل راح يحبس لي لو طابلو. اكسل ماحش يكونسيديري هذا كامل كوم طابلو، يحبس لي هنايا. اذا باش نخدم بلي فلتر في اكسل لازم ناسوري المينيموم باللي عندي اون كولون معمره كامل دو ا زد. باغ اكزومبل هنايا لو كان نزيد ريضه هكذا، نزيد ريضه هكذا، اكسل راح يكونسيديري لي هذا كامل كوم طابلو باسكو عندي اون كولون معمره كامل، وهذه يكونسيديريها اون سيلول فيد بصح داخل هذا لو طابلو. يعني اكسل هكذا يفونكسيوني. دونك باش نحب نفلتري ان طابلو لازم ناسيوري باللي فيه اون كولون على الاقل معمره دو ا زد هكذا. صح. باش نبدا اول حاجه نديرها نسيليكسيوني لو طابلو تاعي ولا لونتات ولا اي سيلول في لو طابلو تاعي. نروح هنا الفوق وين كاين دوني، هذه دوني نعبز، هذه فلتر، هذه فلتر. غير نعبز فلتر واش نلاحظ بلي يخرجوا لي هاد لي بوتيت فلاش هذوما برينو اج، يخرجوا لي في كامل لي زونتات تاع لو طابلو تاعي. وهاد لي فلاش كل وحده فيهم كي نعبزها راح تخرج لي لا ليست تاع كامل العناصر اللي كاينين في هاد لا كولون. هم لي كي نعبز اج يخرجوا لي كامل، نعبز ساكس يخرج لي اون فام باسكو عندي غير اون ولا فام، نعبز ولايه تخرج لي لا ليست تاع لي ولايه اللي كاينين في هاد لو طابلو، نعبز هنايا في لو بوست يخرج لي اجون كادر سوبيريور. بار كونطر كي نعبز في لا دات اكسل في لي فلتر تاع لي دات يافيشي لي لي زاني هكذا. بعد كي ندير هاد الزائد هذا تاع لاني يافيشي لو موا، كي نعاود ندير الزائد يافيشي لو جور. هذه معلومات تاني مهمه بالنسبه لي فلتر تاع لي دات، يسمى لي جور راهم مخبيين لداخل، يسوفي بك نعبز هذه زائد هكذا. وكي نعبز ثاني صالير يخرجوا لي كامل لي صالير تاع هادوما اللي عندي في هاد لو طابلو. دوكا باش نخدموا بلي فلتر راح نديرو دي زيتود دو كا. قال زعما راني خدام، قال لي في الخدمه اعطيني لا ليست تاع لي زوم اللي يخدموا معانا. واش ندير؟ نروح لهنايا وين كاين ساكس، نعبد لا بوتيت فلاش هذيا يخرج لي اون فام. هنايا كي نشوف هاد لو تشيك مارك هذايا لو تيك معناتها راهم سيليكسيوني، معناتها كلش راهم سيليكسيوني، راهم سيليكسيونيين لي زوم و لي فام. لو كان نعبز هنايا وين كاين سيليكسيوني تو نعبزها، معناتها نحيد كلش، معناتها حاجه ما يمسيليكسيوني. كي نحب نسيليكسيوني غير لي زوم نخير هنايا اوم وندير اوكي. هاي ليك دوكا نحيد كامل لي فلتر، نعاودها دي سيليكسيوني كلش ونخير اوم وندير اوكي. سهله مالا. دوكا عندي لا ليست تاع لي زوم اللي عندي يخدموا معايا. ملاحظه ثاني واحده اخرى، كي ندير ان فلتر لي دوني تاعي يبقاو، يسمى لا ليست تاع لي فام راهي تقعد لي في هذا لو طابلو، غير لافيشاج برك اللي يتبدل. هذا ما كي نحب نخرج لي فام واش ندير؟ نروح لهنايا نعاود نعبز فام، دوكا يخرج لي اون بلس فام. هايليك ندير اوكي، عاود خرج لي الطابلو تاعي انيسيال كما كان مع الاول. نحب نخرج غير لي فام، ندير هنايا في لا بتيت فلاش ندير سيليكسيوني اوم. هايليك نحي لو تيك هذاك تاع اوم يقعد لي غير فام وندير اوكي، يخرجوا لي غير لي فام اللي عندي في هاد لا ليست. نحب نكوبي اون ليست نسيليكسيونيها نكوبيها، ندير اون نوفيل فوي نكوليها. هذه نقدر نبعثها ايميل الا يسحقوها في الخدمه ولا نخدم بها حاجه واحده اخرى. دونك كي نفلتري نقدر ندير كوبي كولي لا بارتي اللي فلتريتها
نعاود نولي لهنا. وكي نحب نحي كامل لي فلتر اللي عندي في طابلو نقدر نروح لهنا وين كاين دوني، نعبز هذه ايفاسي. انا مع درت هذه فلتر باش ندير لي فلتر، دوكا نعبز ايفاسي. كي ندير ايفاسي راح ينحي لي كامل لي فلتر اللي عندي في هذا لو طابلو. كاينه ثاني حاجه تري امبورطونط في لي فلتر، هي نقدر نجمع بليزيور فلتر على ضربه. ودوكا نشوفوا ان كا واحد اخر اللي دومونداو لي فيه في الخدمه، نعطيهم لا ليست تاع لي زوم اللي خدموا معنا وفوق 35 سنه وبداو يخدموا معنا في 2016 هكذا. يعني اكسل راح نستعملوا فيها دوكا لي فلتر بتروا كريتير على فوا، نستعملوا 3 معايير في ان واحد هكذا. نبدا دوكا دوموندي لي حاجه الاولى لي زوم، راح وين كاين ساكس هنايا نسيليكسيوني لي زوم، ندير اوكي. قال لك فوق 35 سنه نروح لهنا وين كاين اج، نحي كلش، نهبط لتحت نسيليكسيوني 36 سنه 40 47 55 56 هكذا، ندير اونطري تاعي. قال لي اللي بداو يخدموا معايا اون 2016، نروح لهنايا دون ديسكريبسيون عندي 2020 2016 2012 هايليك نخلي غير 2016 وندير اوكي. هذه هي كيفاش نستعملوا لي فلتر افيك بليزيور كريتير. يعني هادو هما لي زوم هايليك اللي يخدموا معايا فوق 35 سنه واللي بداو يخدموا معايا اون 2016 هايليك. نقدر نكوبي لو طابلو تاعي ندير اون نوفال فوي نبعثو ايميل ولا ندير بيه واش نسحق داكور. دونك هكذا شفنا كيفاش نستعملوا لي فلتر افيك بليزيور كريتير. نحي كامل لي فلتر كما قلنا من قبل، نروح لهنا وين كاين دوني ندير ايفاسي، ولا نقدر نروح لهنا كيما درت فلتر ندير ايفاسي لو فلتر دات دانسكريبسيون، ايفاسيت الاول. بعد نروح وين درت تاع اج ندير ايفاسي لو فلتر دو اج، نفاسي دوزيام. بعد قدرنا ان سول فلتر درناه هاوليك ترماركيو هنايا خرج لنا هاد اللمبوط هدايا، معناتها هاد لا كولون الي فلتري. هادو ما فيهمش باسكو ما استعملتش فيهم دي فلتر، وهادو نحيت لهم الفلتر ماهوش يبان، يسمى قالت لي غير هاد لا كولون اللي فيها دوكا ان فلتر. نروح لهنا ندير افاسي فلتر دو سكس هكذا. نلاحظ باللي تنحاو لي فلتر من كاع لي كولون تاعي. يسمى كي نحب نحي فلتر يا نقدر يا نحيه منا من هاد لافلاش ندير افاسي، ولا نطلع الفوق ديريكتومون دوني ندير هنا افاسي، راح يتنحاو كامل لي فلتر اللي عندي في كامل لي كولون تاع هاد لو طابلو. دوكا راح نشوفوا حاجه واحده اخرى نشوفوها ثاني بلي ديتاي اللي هي لي فلتر تكستوال، يعني لي فلتر على النصوص. كيفاش نصفي الاعمده اللي تحتوي على نصوص في اكسل. عندي هنا برينون، حبيت نحوس على اسماوات هنايا في الطابلو تاعي. واش ندير لا بوتيت فلاش هذه كاين هذه فلتر تكستوال، هذه الي تري امبورطون. تخرج هنا اون بوتيت ليست، هادوما راح نشوفهم ان شاء الله بالواحد. عندي ايغال ا، واش معناتها ايغال ا؟ معناتها راني نحوس على الاسماء هنايا في لا ليست التي تساوي قيمتها قيمه معينه. هذيك القيمه المعينه انا راح نكتبها. باغ اكزومبل نحوس لي اسمهم امين، راح ايغال ا نكتب امين هكذا وندير اوكي، راح يخرجوا لي كامل اللي اسمهم امين. هاي لك عندي زوج هنايا اسمهم امين قال مبويره اكسيتيرا. دونك كي نحب نفلتري افيك ان كريتير بريسي، يعني كي تكون عندي القيمه وحبيت نحوس عليها نديرها في ايغال ا هكذا ونحوس عليها. هذه حاجه الاولى. ديفيرون دو، ديفيرون دو معناتها لا تساوي. الاولى درنا تساوي امين، دوكا لا تساوي ندير ديفيرون دو امين باغ اكزومبل، راح يخرجوا لي كامل الاسماء غير امين ما يخرج. هاي لك تحبوا تفيريفيو محمد وليد نسيمه لطفي شوف كاع يخرجوا هنايا غير امين ما يخرج. ثم كي نحب نحوس على قيم لا تساوي قيمه معينه راح نستعمل ديفيرون دو هكذا. كومونس بار، كومونس بار راح نحوس باغ اكزومبل غير اللي يبداو بالاس هكذا، يبداو بالاس زعما شفيت على اسم يبدا بالاس ما نبانش شنو هو. ندير كومونس بار ندير اس ندير اوكي. هالي كيخرجوا لي ساره ساميه اسامي، هادو هما اللي يبداو بالاس. دونك هذه هي لوبسيون تاع كومونس بار. سو تيرمين بار، سو تيرمين بار عندها لو ميم برانسيپ كيما كومونس بار، برك هذه تعطيني الاسم اللي يخلص بحرف معين ولا عده احرف معينه. باغ اكزومبل نقولوا لي يخلص بالا ندير اوكي، ها تخرج لي نسيمه لطيفه ساميه. نحوس باغ اكزومبل اللي خلاص سو تيرمين بار ندير اي دي، نقدر ندير عده حروف ماشي حرف واحد هكذا. سو تيرمين بار اي دي ندير اوكي، يخرج لي رشيد ويخرج لي والد. شفتوا كيفاش لي فلتر راه يسهلوا لي بزاف الخدمه في لي باز دو دوني تاعي في اكسل ولا في لي طابلو تاعي في اكسل. اسمها لانفورماسيون نوصل لها رابيدمون. لو كان ما عنديش فلتر نقعد غير نحوس هكذا نشوف مانيوالمون، نقدر نلوبي معلومه، نقدر نراطي معلومه ما نشوفهاش. دونك كي نخدم بلي فلتر راح تكون الحاله في لا بريسيزيون. نزيد ندير
كونتيان، هذه كونتيان ثاني مليحه. كاين نشوف على اسم يحتوي على حرف معين، باغ اكزومبل شفت على اسم يحتوي على الاش، فيه الاش هكذا ندير كونتيان اش، ندير اوكي، يخرجوا لي كامل اللي فيهم الاش، هم لك مهدي، حياه، رشيد، محمد، ساره، كاع اللي فيهم الاش راح يخرجوا لي في لا سيليكسيون تاعي. شوفوا ثاني حاجه واحده اخرى، نو كونتيان با، حبيت الاسماوات ما فيهمش الا، هكذا نو كونتيان با نكتب ا، ندير اوكي، يخرج لي لطفي، حسين، مهدي، غير هادو اللي ما فيهمش الا في لا ليست هذه تاعي. دوكا ثاني راح نشوفوا خاصيه مهمه بزاف في لي فيلتر سو اكسل، هي كيفاش ندير اون كومبينيزون ولا كيفاش نجمع بين بزاف لي فيلتر على ضربه. نروح هنايا برينون كالعاده ندير هذه فيلتر، فيلتر تكتويال، ندير هذه فيلتر بيرسوناليزي، هذه راح نستعملوها دوكا. واش ندير دوكا؟ باغ اكزومبل حبيت نحوس على اسم يبدا بالاس، هكذا يقول لي يبدا بالاس معناتها كومونس بار، هايليك ندير كومونس بار اس هكذا، وحبيت نزيد ندير له اي كونتيان ويكون فيه الداخل ا، هكذا هايليك كومونس بار اس اي كونتيان ا، وندير اوكي، يخرجوا لي ساره، ساميه، سامي، هادوما اسماء كامل اللي يبداو بالاس وفيهم في الوسط ا، هكذا. ولا نحب ندير حاجه واحده اخرى ثاني، هنا شفتوا كي درنا اي معناتها لازم يتحقق شرطين على ضربه، يبدا بالاس ويكون في نفس الوقت فيه ال داخل. لو كان حب يبدا بالاس ولا فيه ال داخل، ولا هايليك درت او دوكا، هذه نكوشي او وندير اوكي، جوب لي لا ليست تاعي تكبر. علاش هذا ما يبداش بالاس بصح فيه الال داخل، يخرج لي يا يبدا بالاس يا فيه الا لداخل، هكذا. ونقدر نخدم بهم كيما حبيت، هادو ما نقدر نكومبيني كيما حبيت. هذيك باغ اكزومبل قال كومونس بار اس او كومونس بار، نزيد ندير كومونس بار واحده اخرى، يا يبدا بالاس يا يبدا بالا، هكذا يعطي لي ها هذا يبدا بالا يبدا بالاس يبدا بالا اس ا والاس، هكذا خوتي. كيما راكم تشوفوا نقدر نكومبيني لي فلتر في اكسل كيما حبيت. واللي عنده اي سؤال على لي فلتر يخليونا لتحت في كومونتير، باسكو عن بالي بلي لوك افورس تخدموا بهم دوكا بزاف يبان لكم دي كاسيون، سورتو الناس اللي يسحقون في الخدمه يحب يديروا دي فلتر سبيسيفيك ولا بيرسوناليزي، ان شاء الله يبوزيونا دي كاسيون ونريبونديو عليهم ان شاء الله. دوكا راح نشوفوا حاجه واحده اخرى ثاني في لي فلتر نيميريك، هادو هما في لي صالير، هكذا لي فلتر نيميريك واش فيهم. قال باغ اكزومبل راني نحوس على غير اللي يخلصوا فوق 10 ملايين، هكذا واش ندير هذه فلتر نيميريك، عبص لا بوتيت فلاش، بعد نهبط ندير فلتر نيميريك، ندير سوبيريور او ايغال ا، هذه معناتها اكبر او يساوي. كي نحب ندير اكبر ندير سوبيريور، كي نحب اصغر انفيريور، اصغر او تساوي انفيريور او ايغال ا، اونتر كي نحب نديرها بين قيمتين. خوتي هادوما اللي حاب يخدم بهم يسييهم، شغل اصدم ديريكتومون سييها وتلقى النتيجه تاعك، باسكو لي فلتر ما تخافش منهم، لي دوني تاع الطابلو تاعك ما يتبدلش كي تخدم بلي فيت، الطابلو تاعك يقعد توجور لو ما، هكذا. دوك حنا واش قلنا حبينا نخرجوا لا ليست تاع الناس اللي يخلصوا فوق 10 ملايين. واش ندير سوبيريور و ايغال ا، نكتب 100,000 دينار، هكذا وندير اونطري، هذا ما كان هام ليك خرجوا لي كاع الناس اللي يخلصوا فوق 10 ملايين. لو كان باغ اكزومبل نحب ندير اللي يخلصوا تحت 5 ملايين، واش ندير انفيريور و ايغال ا، نكتب 5 ملايين 50,000 دينار، ندير اونطري، يخرجوا لي كامل الناس اللي تخلص تحت 5 ملايين، هكذا كما راكم تشوفوا. ومن بعد نحي لي فلتر تاعي، وفي لي دات ثاني عندي هنايا دي فلتر كرونولوجيك، هادوما كي تحب زعما دير افون اون دات دوني ولا ابري اون دات دوني ولا اونتر دو دات، قال زعما اونتر لو 1er janvier 2019 et le 31/12/2020، هكذا ندير اونطري، يخرجوا لي هامليك لي اونتر 1er janvier 2019 و 31/12/2020. بحالك ندخل لا فلاش ندير فلتر كرونولوجيك، يخرجوا لي بزاف لي زوبسيون. راني سير بلي لو فلتر اللي تسحقوا نتايا في لي دات تلقاه ديسپونيبل هنايا في اكسل، هاولي كاين ايير كاين اوجوردي دوما اللي حبيتها تلقاها. دونك خوتي هكذا نكونوا وصلنا لنهايه الدرس تاعنا تاع اليوم اللي هو لي فلتر في اكسل. نتمنى ان شاء الله يكون درس واضح وتكونوا فهمتوا مليح معنا ان شاء الله. ما تنساش تابوني في لاشين باش يخرجوا لك كامل لي فيديو جدد اللي حنديرهم.
انفيتيونا تاني صحابكم اللي يحبوا يتعلموا معنا اكسل. نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله، والسلام عليكم.